يومين كده كان وفاة واحد من أساتذة السيسي في الإجرام اللي هو محمد فريد التهامي، اللي عاش صراعين حقيقة في الأيام الأخيرة، أحدهما مع المرض وده مفيش كلام فيه، والآخر كان مع الفساد. شخصيات كتيرة الحقيقة من اللي ساندت السيسي في الانقلاب توفيت، وحقيقة لو انتوا عارفيننا احنا ما لا نتطرق ابدا لشماتة في موت. الموت حق على الجميع، مش مش لعبتنا، حتى وناس اتضايق حتى دي مش لعبتنا على الاطلاق. على الاطلاق. توفي اللي هو محمد فريد تهامي، شغل مناصب عديده جدا في مصر. توفي بالامس 22 يوليو او كذا اعلن عن وفاته. شغل مناصب عديده جدا في مصر، وكل منصب شغله حقق فيه تارجت كبير جدا في الظلم والبطش والقمع والفساد. شغل منصب مدير المخابرات الحربيه في عهد مبارك، وكان وقتها السيسي واحد من تلامذته. في 2004 مبارك عينه مدير هيئه الرقابه الاداريه خلفا للواء اركان حرب هتلر طنطاوي، لو حضراتكم فاكرين قضايا فساد هتلر طنطاوي هو كمان. المهم التهامي عين رئيسا للرقابه الاداريه بتوصيه من المشير محمد حسين طنطاوي. عين رئيسا للرقابه الاداريه، وتخرج التهامي من الكليه الحربيه وعمل جانب وزير الدفاع الذي اختاره مدير المخابرات الحربيه في نهايه التسعينات قبل ان يتولى رئيس هيئه الرقابه الاداريه خلفا للواء هتلر طنطاوي. طيب، بعد تعيين فريد التهامي في الرقابه الاداريه ظهرت حيتان نظام مبارك بقى. احمد عز بدا يتغول، وصفوت الشريف وغيرهم. صفوت من زمان توسع كله، وحسين سالم وتصدير الغاز للكيان في 2005. وكان اللواء اركان حرب محمد فريد التهامي غطى الجميع داخل الرقابه الاداريه، الى ان جاءت دوره يناير ومبارك كلف الجيش، واللي كلف ما ماتش. بقى محمد فريد التهامي في منصبه بسبب ان طنطاوي بيتبناه كابنه. حقيقه طنطاوي كان بيتبناه ابنه وبيتبنى السيسي، هات الشخصيتين الاثنين مفهوم ما عليهمش اي شائبه. وكانت فتره تولي التهامي اداره الهيئه هي الاقل لجهه تاثيرها وكشفها لقضايا الفساد طوال تاريخها. وعرفت فتره ادارته خروج الضباط العاملين بالهيئه عن مقتضى السريه الواجبه في مثل هذه الهيئات الرقابيه عبر الادلاء بتصريحات اعلاميه حول القضايا التي يتم الكشف عنها، ولا يحرك رئيس الهيئه حيالها ساكنا. وبقى التهامي في موقعه بعد ثوره يناير مستفيدا من علاقته القويه بطنطاوي. التهامي حقيقه ما سابش في جهده جهد، ستر على مبارك وعلى جمال وعلى علاء وفسادهم، وعلى قضيه القصور الرئاسيه، وعطل مستندات كتيره تدينهم واخرين بالفساد، وفرم مستندات اكتر واكتر. وكان كمان بيتستر على رجال الاعمال شركاء جمال. ادى دور مهم جدا وطني حقيقه. مع قدوم الرئيس مرسي الله يرحمه في عام 2012 ظهر اسم المقدم معتصم فتحي. انت عارف بيقول لك بقى في ضباط في الرقابه الاداريه كتير نتيجه انه القضايا كلها بيتم وقتها من التهامي بقى يطلعوا يتكلموا. ظهر بقى معتصم فتحي، ده صورته، ده المقدم معتصم فتحي. مقدم معتصم فتحي فجر قضيه فساد ضخمه جدا بتدين مبارك ونظامه واسرته، والتهامي تستر عليها. التهامي تستر عليها. فجر قضيه الفساد. ضابط سابق بالرقابه الاداريه يفتح ملفات فساد مسؤولين حاليين وسابقين. اكبر وسيط للرشوه في مصر ما زال في منصبه حتى الان. فتح المقدم معتصم فتحي الذي كان يعمل بالرقابه الاداريه النار على بعض الوزراء الحاليين والسابقين ورموز النظام السابق، واعد ملفا كاملا يحوي ابرز قضايا الفساد والرشوه ليستكمل البلاغات ضد رئيس هيئه الرقابه الاداريه الذي يتهم فيها بالتستر على وقائع فساد رموز النظام السابق وبعض الوزراء والمحافظين الحاليين وبعض اعضاء المجلس العسكري السابق وعلاء وجمال مبارك. حقيقه بقول لك التهامي ما سابش حد ما تسترش عليه. طبعا خد بالك معتصم فتحي ده هيختفي فتره بعد الانقلاب اللي حصل على دكتور مرسي الله يرحمه، بس السيسي هيرجع يستخدمه او يستخدم اسمه تاني ويطلعه بطل. ليه؟ لانه كان عايز يدين علاء وجمال مبارك عشان ما يترشحوش للرئاسه مستقبلا. يعني مصطفى معتصم فتحي ده فضح ناس كتيره جدا منهم اعضاء مجلس عسكري وبتاع وقصه وروايه، لكن السيسي لقاه مفيد جدا لان كان معاه قضيه خطيره تدين علاء وجمال مبارك، وده هيتيح للسيسي انه يجنبهم الترشح باسم القانون للرئاسه مستقبلا. مهم المقدم معتصم فتحي واللي كان شغال وقتها في الرقابه الاداريه قال ان فريد التهامي بيتستر على فساد جمال وعلاء واخرين،
وان اللي يشجعه يتقدم بهذه البلاغات ضد فريد التهامي رئيس النقابه الاداريه وقتها ان مصر بتعيش في عهد الحريات في ثوره يناير. عهد الحريات في ثوره يناير بتخصيص طائره. وتساءل فتحي موجها السؤال: تخصيص طائره لجمال مبارك الذي يتنقل بها كيفما شاء واطلقوا عليه وقتها لقب نسر 2، تخصيص يخت في شرم الشيخ خاص بنجل مبارك للتمتع والترفيه من الدوله. هذه مجرد نماذج بسيطه لوقائع فساد. لولا الثوره لما تقدمت بهذا البلاغ ولما استطعنا ان نكشف النقابه عن كل وقائع الفساد، ومن يقول غير ذلك فهو كاذب وغير صادق مع نفسه. الوقائع دي لو كانت قدمت قبل الثوره لم تكن ستنظر في النيابه العامه ولا حتى على المستوى الاعلامي. ليه؟ التهامي كان بيحميها. القضايا دي نشرت، اللي قدمها معتصم فتحي اتنشرت في كل وسائل الاعلام في هذا التوقيت. وهنا جه دور الدكتور مرسي ومؤسسه الرئاسه. استدعوا المقدم معتصم فتحي لديوان رئيس الجمهوريه. الثوره بتحكم بقى. ازاي رئيس الرقابه الاداريه محمد فريد التهامي فاسد ومرتشي؟ فهمنا وورينا البلاغات، وهو ما حدث فعليا. فور وصول معتصم سالم الى مقر الرئاسه التقى الطهطاوي ومستشار محمود مكي واطلعهم على تفاصيل البلاغ وكيفيه تستر رئيس النقابه الاداريه فريد التهامي على قضايا الفساد واخفاء الحقائق ووقائع فساد خاصه بمبارك ونجليه ومسؤولين اخرين، وتخلصه من المستندات ده التهامي الموجوده بخزانته عن طريق فرمها. ماشي. الطهطاوي ومكي احتجز ضابط الرقابه السابق بمقر الرئاسه اكثر من 4 ساعات، وتوجه مكي رئيس الجمهوريه وابلغه بالتفاصيل الكامله، فكلف مرسي جهات سياديه بالتوجه الرقابه الاداريه والتاكد من صحه ما قاله الضابط. بعد اقل من 4 ساعات فقط، 4 ساعات من ثبوت الادله اللي جه بيها معتصم فتحي، 4 ساعات، أدين فريد التهامي بالرشوة والفساد وفرم أوراق مهمة عن عشرات المليارات التي سرقت من البلد. أقال الدكتور مرسي الله يرحمه ويتقبله من الشهداء محمد فريد التهامي من منصبه وأحاله للتحقيق. لما تم التأكد من ده، جهات السيادية توجهت بالفعل إلى الهيئة وتأكدت من صحة أقوال المقدم معتصم فتحي، وأبلغت رئيس الجمهورية، فاتصل مرسي باللواء محمد فريد التهامي ونبه عليه عدم الذهاب مرة أخرى إلى الهيئة وأن يظل في منزله لحين انتهاء التحقيقات في الأموال العامة. بعد نصف ساعة خرج رئيس الجمهورية من مكتبه والتقى بالضابط مصطفى معتصم فتحي وأعلموا أنه أصدر أوامر إلى التهامي بعدم الذهاب إلى مكتبه مرة أخرى، وأعلن تعيين وهبي هيبة رئيسا للهيئة وهو بدوي إبراهيم حمودة نائب ليها. دكتور مرسي ذهل من القضايا المتهم فيها التهامي وفساده وتعطيل اعمال القضاء والتدليس على مبارك ورموز نظامه وفرم اوراق مهمه، واتصدم بعديها بعم مجيد محمود اللي كمل مشواره وبدا يدلس هو كمان ويعطل حاجات كتيره منها موضوع قضيه شهداء الثوره، الى ان جاء الاعلان الدستوري من الدكتور مرسي وحضراتكم عارفين الباقي لحد الانقلاب العسكري. قام السيسي مستدعي معلمه المرتشي والفاسد والنجس محمد فريد التهامي وعينه عدلي طرطور مدير للمخابرات العامه بعد يومين من الانقلاب. عينه عدلي طرطور كان في واحد اسمه عدلي طرطور، فاكرينه؟ كان مر كده على مصر عادي، ما في نطع اسمه صلاح سالم مر على مصر بقى اسمه اطول شارع في مصر. في ناس كده تعدي على مصر ولا قيمه ولا منظر ولا هيبه ولا اي حاجه، وفجاه يبقى بيهم حاجات لا تسال عن الحكم العسكري. ماشي. عينوا السيسي بعد يومين فقط من الانقلاب. كل اللي اختارهم السيسي اوساخ انجاس حراميه عن عمد عشان ما حدش يرفع راسه، زي ابراهيم محلب كده، زي مدبولي كده، كلهم اوساخ ما بيختارش الا الاوساخ والانجاز. تهامي ليه طار مع الدكتور مرسي، اغلقت قضايا التهامي تماما. السيسي نسفها كلها وبرأها منه زي ما برأ كثيرين، نخنوخ مش قال لهم يعني. وبدأ مع التهامي خطته للانقلاب للاخوان، انتقام من الاخوان ومن رئيس مرسي. وحقيقه بذل مجهود كبير جدا، وكان واحد من اهم مهندسين فض اعتصام رابعه والتنكيل بالاخوان. حقيقه يعني التهامي عمل شغل حقيقه على ميه بيضاء. والسيسي جابه من البيت. المتهمون بتخطيط وتنفيذ مذبحه رابعه العدويه والنهضه
التهامي واحد من هؤلاء. اختيار موفق جدا، يعني ما تقدرش تنكر توفيق اللي صادف السيسي في هذا الاختيار. كل اللي في الصوره دول اللي حضرتك شفتهم السيسي قعدهم في البيت ولبسهم الجلابيه، من بينهم التهامي. لكن السيسي بعد الانقلاب كان في حاجه لدمويه ورغبه التهامي في الانتقام وعدائه مع الرئيس مرسي والمنظومه اللي حكمت. فالعديد من الشهود قال لك ان هو كان من اقوى الناس اللي بتشير بالقتل والدم والسحق والقمع. كان في كتاب اسمه مصر في ايد العسكر للكاتب الشهير الامريكي ديفيد كيرك باتريك، فاكرينه؟ انت عملت عنه مره قبل كده فيديو، قال نصا كده. ديفيد كيرك باتريك، مصر في ايد العسكر. التهامي برز كاحد المحرضين، لا، كأحد أكبر المحرضين على الحملة القاتلة ضد الإسلاميين في محاولة لسحق جماعة الإخوان، كما اختفت كل آثار لاتهامات الفساد التي وجهت للتهامي من قبل النيابة العامة. أنت تبقى ألعوبة في إيدي، يعني بص، حلف شيطاني. متهم مجرم بتاع كذا، خرجه من السجن، مسجون ترانزيت. يا اخواتي، فين مسجون ترانزيت؟ لازم تعيش سيس على لعبة الحلو. تهامي ما كانش فاسد ولا مرتشي ولا حرامي، لا، كان دموي ومجرم. في 12 اغسطس 2014، قبل الذكرى الاولى، قبل يومين من الذكرى الاولى لمجزره رابعه، صدر تقرير لهيومن رايتس ووتش اسمه الاعتصام، فض خطه اعتصام رابعه، والخطه وضعها محمد فريد التهامي. ده هيومن رايتس ووتش بتتكلم عن الخطه الاجراميه. وعلى التحقيقات ايضا ان تنظر في دور اللواء محمد فريد التهامي مدير المخابرات المصريه، والمعروف على نطاق واسع بأنه كان من ضمن مخططي الرد العنيف على المظاهرات. وبحسب مقابلة بتاريخ في المصري اليوم، تقدم التهامي بعرض تقديمي إلى مجلس الدفاع الوطني بشأن الرابعة والنهضة قبل اتخاذ القرار بالمجزرة العنيفة للاعتصامين. وعلى الرغم أن السيسي استخدم عداء التهامي في سحق الإسلاميين والانقلاب والمجازر، لكن في التوقيت ده ظهرت تسريبات عنيفة هزت نظام السيسي حينها، لأن البلد كانت في انقسام. المخابرات الحربية اللي مسيطر عليها السيسي حرفيا في مواجهة مع المخابرات العامة، اللي السيسي مستقبلا عين فيها عباس كامل ومحمود السيسي عشان يحكم السيطرة عليها بعد محاولة إخصائها وإنه يخرج كل الشرفاء منها. لكن الصدام كان وصل بين المخابرات الحربية والعامة، بلغ مبلغه كما يقول القائل مع حادثة تفجير مبنى محافظة الدقهلية، لو فاكرينه، واللي كان حقيقة لحظة يعني ماستر سين في ذلك الصدام. 14 قتيل و130 جريح في تفجير مديرية أمن الدقهلية، سيارات مفخخة استخدمت في الهجوم، ومن بين المصابين مدير الأمن بالمنصورة. عفوا. التفجير ده السيسي عمل عنه حلقات في مسلسل اختيار 2. حلقات، ماشي. اختيار 2 تعرف على شهداء الواجب بتفجير مديرية أمن الدقهلية بعد عرضها بالمسلسل. بعد الخبر ده الدنيا كانت ماشيه زي السيسي عايز. خرج دكتور حسام عيسى قال لك جماعه الاخوان جماعه ارهابيه، والامور كانت ماشيه تمام، وشايلوها للاخوان زي ما بنشيل كل حاجه. خلاص قرر مجلس الوزراء اعتبار جماعه الاخوان جماعه ارهابيه. السيسي كان هيموت مستني حدث جلل عشان يخلي، هو عامل انقلاب وكان السبب الانقلاب، مش عايزين بقى ننتقل لمرحله جديده زي انتقلنا من باقه تخفيف الاحمال لباقه الاعطال الفنيه، فكان لازم ننتقل من باقه الانقلاب، كانوا هيضيعوا البلد، نرجع تاني بقى نصعد لايه؟ لانهم جماعه ارهابيه. عايز يسحق الاخوان، مجزره رابعه مر عليها اكثر من 3 شهور، وعايزين ننتقل لباقه نحن نحارب الارهاب. وكان ساعتها الدكتور بديع ربنا يفك اسره كان قال جملته الشهيره: سلميتنا اقوى من الرصاص ومفيش اعمال عنف. السيسي كان عايز عنف عشان ينشر الرعب ويدخل الشعب الحضير، فلازم يصنعه. قام رتب مع المخابرات الحربيه قصه تفجير مديريه امن الدقهليه اللي راح فيها 14 ضابط. يا مجرم يا معتز اللي عايز تشيلها من على قفا الاخوان، لا ده انت بتتفرج جديد، انا شلتها بالفعل. مين اللي فضحهم في الخناقه الداخليه دي؟ المخابرات العامه.
اللي كان مسيطر عليها محمد فريد التهامي. كانت الخناقه وصلت مداها بين المخابرات العامه من ناحيه والحربيه وامن الوطني من ناحيه تانية. وكان العدد التاريخي للمصري اليوم اللي اتسرب عن طريق فريد التهامي. اخطر مفاجآت تفجير مديريه امن الداخليه الانتحاري اللي فجر مديريه امن الداخليه مرشد للامن الوطني. مرشد للامن الوطني. وقصه كانت ذات شجون، قصه خطيره جدا. كشف مصادر مفاجاه مذهله في واقع تفجير مديريه امن القاهره الداخليه اسفرت عن استشهاد 14 يوم 24 ديسمبر. وقالت المصادر في تصريحات خاصه للمصري اليوم: الانتحار الذي ارتكب حادث التفجير مرشد يتعاون مع قطاع الامن الوطني، وسبق ضبطه عن طريق ضباط مديريه امن القاهره مرتين، وتم تجنيده عن طريق ضباط الامن الوطني في قطاع شرق القاهره. واضافت المصادر المسؤوله في جهات سياديه. جهات سياديه ايه؟ اللي هي المخابرات العامه، من اللي عامل المصيبه المخابرات الحربيه والامن الوطني، ان الارتحالي الذي نفذ الحادث يدعى امام مرعي امام محفوظ، مواليد 73 من القاهره، يقيم في 8 شارع يوسف عوض، شارع عرب الطويله بمنطقه المطريه. والانتحاري ده شهير باسم ابو مريم، قبض عليه مرتين عن طريق رجال مباحث مديريه امن القاهره في واقعتين منفصلتين. وتبعت المصادر ان بعد ما قبضنا عليه قبل كده مرتين، تعليمات من قيادات عليا في قطاع الامن الوطني صدرت الى ضباط قطاع في 2000 بضروره اخلاء سبيل المتهم عقب لقاء تم مع لواء شرطه ومكالمه طويله مع رئيس قطاع الامن الوطني انتهت بتمزيق محضر الضبط. وكانت الحجه انه تم تجنيد المتهم من جانب ضباط القطاع ليكون بمثابه مرشد امن وطني يدلي بمعلومات مهمه عن باقي العناصر الارهابيه. كان محمد ابراهيم وزير الداخليه اعلن خلال مؤتمر صحفي عن تورط تنظيم الاخوان في التفجير بالتنسيق مع تنظيم انصار بيت المقدس بدعم لوجستي كامل من حركه المقاومه الاسلاميه. بص محمد ابراهيم الكلب ابن الكلب النجس، بص حط كل اطراف التيار الاسلامي في الحكايه. من حركه بدعم لوجستي كامل من حماس في قطاع غزه يا اوساخ، التي تولت تدريب عناصر الاخوان على اسلحه متطوره وانظمه تشويش وبتاع والقصه اللي حضراتكم عارفينها. واللي عمل الحكايه المخبر المرشد بتاع امن الدوله، هم اللي فجر. ما احنا عايزين تفجير رهيب كده زي عملنا امن الداخليه عشان ايه بقى؟ الشعب يخش العشه بقى ونحن نحارب الارهاب، نحن نحارب الارهاب. احتاجنا الحكايه دي في الداخليه، والعرجاني عمل انيل منها في مسجد الروضه. مسجد الروضه، مين اللي فتح الحكايه دي؟ التهامي. المقال ده موجود لحد اللحظه في المصري اليوم. بعديها توالت التسريبات اكتر واكتر. ارجع لك بقى تاني لقصه المقدم مصطفى فتحي بتاع هيئه الرقابه الاداريه. ليه بقول لك السيسي اخفاه بعد الانقلاب ثم رجعه بطل تاني؟ لان بعد تسريب خبر تفجير مديريه امن الداخليه من المخابرات العامه اللي بيرأسها اللواء تهامي، واللي هو كان صاحب التسريب شخصيا، كان العسكر بدأ بعد الانقلاب بيبرئوا نظام مبارك وابناء مبارك من كل حاجه. لكن السيسي كان خايف من جمال مبارك تحديدا انه يرجع للمشهد، فكان لازم السيسي يمسك جمال مبارك بتهمه تمنعه من الترشح للانتخابات الرئاسيه وتبقى تهمه مخله بالشرف والامانه. ايه التهمه؟ قصه القصور الرئاسيه اللي اكتشفها الضابط معتصم فتحي ضد محمد فريد التهامي وضد جمال مبارك وعلاء مبارك، فاصدر حكم نهائي ضد مبارك واسرته وبقى معتصم بطل. السيسي استخدمه. لازم تحيي اللعبه الحلوه. اطلق عدد بتاعها بعنوان شكرا معتصم فتحي. ده السيسي بينجم معتصم فتحي عشان هيخلص له على مين؟ على جمال وعلاء والتهامي بقى بعد ما انهى دوره بقى وهيبدا يلخبط الدنيا. الذي فجر قضيه القصور الرئاسيه وحرر محضرها الاول وكشف عن كل المخالفات، وهي نفس المخالفات التي صدر حكم بشانها من محكمه جنايه القاهره. وبعدها بشهور قليله جدا اقال السيسي استاذه في الاجرام من منصبه بحجه ان كبر وبقى مريض. اقيل التهامي بقى اعفاء اللواء محمد التهامي من منصبه بعد يومين من تسريب الخبر. هات لي الخبر تاني بعد اذنك اللي في المصري اليوم تاريخه كده، الورقه اللي انت لسه عارضها يا عبد الله لو تكرمت. 21 ديسمبر اقال التهامي، 20 ديسمبر حصل التسريب. فالسيسي لما خرج معتصم فتحي من مكمنه ضرب بيه عصفورين، حرق جمال مبارك عشان ما يبقاش يقدر يترشح للرئاسه، وخلص على التهامي اللي كان عارف ان السكينه بتتحضر وكان شايف اللعبه اللي بتحصل بتاعه المخابرات الحربيه وامن الدوله، وفجر
ان المخابرات الحربيه وامن الدوله ومن فوقهم السيسي الكلب هم اصحاب تفجير مديريه امن الدقهليه. التهامي ذهب الى ما قدم. جات لنا صرخات كتيره للناس، لكن خليني ابدا لك النهارده من قصه مهمه جدا حصلت لست مصريه الشرطه قبضت عليها من ميدان التحرير واودعتها مستشفى العباسيه للامراض النفسيه. استاذه محاميه اسمها شيماء خليل محمد خليل، ودوها مستشفى الامراض النفسيه النهارده. شيماء خليل محمد خليل محامي، رقم قومي، رقم القيد، ساريه البتاع لحد 21/12/2024. شيماء اتقبض عليها النهارده من ميدان التحرير. بحسب بعض المصادر اللي وصلت لنا، المحاميه دي بتتولى قضايا كتيره جدا في دائره اسم قصر النيل. ضابط اسمه مهند ابو سحلي اعتقلها اثناء سيرها في ميدان التحرير وحولها لمستشفى الامراض العقليه. حد ما يبلها صاحب. حولت لمستشفى الامراض العقليه. المحضر ده من اسبوع بالظبط يا جماعه. الصوره هي اللي قدام حضراتكم. المحضر ده من اسبوع بالظبط. دي صوره المحاضر. ضابط المجرم اللي تقريبا المحاميه كسبت قضايا منه، كان ملفقها للناس الغلابه، استهدف المحاميه دي وهي متجهه الى منزلها اثناء مرورها في ميدان التحرير، وقال سمعت كلام وهذيان مش مظبوط عليه منها. ايه الكلام؟ هزت كده بهذيان انا ما فهمتوش. كشفنا عليها عقليا ووديناها مستشفى العباسيه، وبعتنا صوره للمحامي العام ولوكيل النائب العام وهم وافقوا خلاص. شيماء في مستشفى العباسيه. زملائها المحامين رفضوا وعبروا عن غضبهم الشديد بهذا الشكل في التهمه الجزافيه اللي محطوطه اللي هو الهذيان. عندنا جمله جديده اسمها الهذيان. رساله المعالي الناقب العام والساده اعضاء المجلس الموقر والساده المحترمه عن دائره الدقي، بمناسبه تحرير محضر بمعرفه النقيب مهند ابو سحلي بقسم شرطه قصر النيل للزميله شيماء خليل بتهمه الهذيان التي لا يوجد لها نص في قانون العقوبات ولا تم ايداعها مستشفى الامراض العقليه، وما يضبط بالدليل القاطع الاستفتاء والاستهزاء بكارنيه نقابه المحامين فضلا عن مخالفه. لذا نرجو من سيادتكم ومهما كلفنا الامر ويصعب الاختصاص تكليف لجنه من افضل القانونيين للوقوف على ذلك الحادث الذي يعد سابقه وليست ككل السوابق، بل هي نحر تام بعنق نقابه المحامين. وان صدقت الواقعه وثبت الافتئات على الزميله يجب اتخاذ اشد الاجراءات تجاه المعتدي على القانون والتعويض الملائم لتلك الواقعه التي تعد تحدي صارخ على المحاماه والمحامين. خرب بيت كل مدى ما بتغوص البلد دي في كميه اجرام غير مسبوق. ايضا ائتلاف المحامين اعتبروا ان دي اهانه بحق المحاماه. يعني ايه تهمه هذيان؟ لقيتها بتهزي فقلت ارميها في مستشفى الامراض العقليه. يا حكم عسكر وسخ. ايه الكلام اللي قالته؟ ايه الهذيان؟ هدفت ضد السيسي مثلا؟ ولا رفضت الانهيار اللي بيحصل في البلد واعتبرته ده هذيان مثلا؟ ده ائتلاف المحامين. قالت ايه مثلا؟ قالت مصر بيحكمها شويه حراميه ونصابين وخونه؟ ايه اللي قالته المحاميه شيماء خليل محمد خليل واعتبرها الضابط كلامها ده هذيان؟ ما تدقش. ده في دوله البزراميط. منتهى الاجرام والاستنطاع في تلك البلاد. هل المحاميه قالت مثلا الكهرباء بتقطع وهي مش بتقطع؟ قالت نهر النيل اتباع والملء الخامس بدأ وهو ما بدأش؟ قالت ايه؟ قالت ايه في بلد ركعت واتباعت حرفيا في كل حاجه وتنتظر المخلص؟